كنت صراحة ماريا وانا سخط على الدين ديما الدنيا واخيرا غنمشي الصحافة غنسخط عليك على المالية تفقوا متى ولا تحشي غادي تقول التلاميذ ديالك كان ولا شافوا مصوره كتبقى انا اللي نصيفطك الحق كنكتب في قلبهم وريتهم ياك. هذا هو ادب اللي تخرج ليا شالو همه كنت كنتبعك ولكن هاد الوجه عمرك ما غادي تشوفو. السلام، لا حول ولا لا سلام لا والو، لا سلام لا والو. تتبرد الوتيره شويه، راك دار شي زبله عمرها ما دارت في التاريخ المغربي. ولدي انا كندوي معاك من جانب الانسانية، والام ديالك الله يصبرها والله يكون في عونها، وكل شي دايزه خالتي، دايزه بجهد الله، دايزه صعيبة شوية ولكن دايزه، والله تا دايزه، هي صعيبة ولكن دايزه. هذا طلب شوية الوقت ولكن والله حتى دايزه. اي حاجة في هذه الحياة دايزه. صافي يا خالتي، دايزه. هذيك فطوم راه كانت كتسنى باش ولدك يدير شي زبله ولا بنتك ولا حاجة وباش تشفف. يعني ولدك تا هو دار قد ما تخرفعش، تا هو دار قد كمل. قوة الا بالله العلي العظيم. اقسم بالله ما كنبغيش ندوي، ما كيوقعوا شي حاجات اللي كيخلوني ندوي بلا ما نبغي ندوي. عاودتي عاودتي، كون سكتي غدوي على الزبله اللي درتي فيديو، انا استحيت نشوفو اصلا. انا درت واحد الغلط، انا اللي خصني إيه، دار شي غلط، راه دار شي غلط يطيح تيتانيك. مسؤوليته باش ماما غادي تمشيو تبكيو ولا غادي ندويو معاها، نتوما ما عندكم حتى علاقة. اول حاجة ما عقلتو هديا، لا انا حي لا انا ميت، ما عقلتو. تموت ولا حيا. شوف المهم دابا هو خصك تبرك شوية، خصك تبرك شوية وتصدق بتك وتحيد سناب شات، ماشي débloquer، تحيدو، تحيد الواتساب. نوفل ياخذ لك نمره اخرى وبرك تما، لبس داكشي ديال الرجال، ماشي انت مشيتي تما باقي تلبس مقزب. الا بغيتي نسمحوا لك راه نسمحوا لك، المغاربة قلبهم كبير. لا با لا هليا لا هلا خوتي لا هلا حتى واحد من ماما ما موافقاش على هادشي. اول حاجة ترى باينة ما توافقش، توافق تما كنت قلتي لها غنمشي سوسيداد وهي قالت لك لا سير استون فيلا، راه باينة ما غتوافقش. واش شايفه فيديو ديالك تا داير واحد جابد بازاكلو مرقو معاك، راه باينة ما غتوافقش. واش كاين شي؟ راه ما كاينش اصاحبي شي حاجة، راه تكون كاع مع امك وكتعطيها 100 مليار في الشهر وماشي امك ما مربيه وما تبغيش هادشي اللي درتي. حاجة مسكينه ما عندها لا يد في هادشي كامل، عيات ما تنصحني، عيات ما تدرب معايا، عيات ما تضرب فيا، عيات ما دير بزاف. اذا انت بغيتي تكون هكاك ولا القدر، راه والله ما رباتك. انا راه ولدي دين امي يبان ليا ولا نقلبوا العسكر، قول لهم ربيو لي السلقوط هذا، منعوا عليه وحضيوه، حضيوه يضرب دين امي يفيق، هما يفيقوا مع 6 الصباح، هو دين امو 3 الصباح يفيق يتوقد. لا شو بدا يزمل، لا شتو راجل راه غنزيد نكمل معاه، ماشي نولدو انا نحط عليه كافيار وباقي وسير للسبيطار وضرب في السقف وندخل نشوف مرتي وروينه ومربي في الاخر يطلع لي لا. حاجة باش ما نوصلش لهادشي، mais انا خرجوا لي الصحاب، خرجت على راسي صافي، ما حصل حاصل، ما قدرتش نغير. سير على راسك انشيلوتي، انت راه خاصك تقوي، انت راه خاصك تغبر بحال ولد كويحه، ولد كويحه العقش بيه، بعد من داكشي ديال الفيديوهات اللي كان كيدير بحال راوت سهيل، وراه ولا هو داك الدري ولد سلا وقال لهم كنت كنلعب كره، حيت كويحه حتى هو كان كيلعب كره، بدل فيزا زوجه بحال الفرد. قادر ما نقدرش نغير بزاف الحاجات. انت كون دابا كون مشى دابا حسن، كون مشى دابا ضربه الزيرو، راه ما كيتوبوش هاد الزر، خذوها من عندي، هادي راه كاتب انا اصلا في واحد الكتاب ديالي، كاتب ما كيتوبوش. انا عارف ما يبغوش يطبعوا ليا، نطبعوا لراسي 100 طبعه، ما كيتوبوش. يلاه زيد وريني التشاب هذاك ما دابا عطاوني شي تصوير التاب، ما كاينش من هادو. راه ما هذا راه خاص تسلموا السلطات السعودية للسلطات المغربية وحنا نتكلفوا به، ماشي حنا السلطات المغربية تتكلف فيه، حيت هذا وصمة عار مشى جاب لينا العار. حنا خالتي متضامنين معاك، خرجي من الحالة المدنية باش يساعدوا يمخطوا معاه، وحنا مغاربة وهذا مشى للسعودية. شنو واحد ماشي يدير الفوق صبعوها، واحد ماشي شنو كتلمحوا لينا حنا زعما؟ دابا لا شاف شي خليجي هذاك دار صبعوها اش غيقول؟ مرة اخرى غيقول لك المغاربة راه كيلمحوا لينا بانهم باغيين شنو؟ فين؟ راه هذه بلد عظيمة، هذه راه المغرب، هذه راه مملكة المغرب، هذا راه شعب عظيم كاين هنا. حيد الموضوع هذا.